شباب الله يساعدهم. اليوم انا واخويا ملا عباس وين؟ يم مطار بغداد الدولي امام عباس بن فرناس ببغداد، محافظة بغداد الحبيبة. ملا عباس، سؤال: هذا اول من اخترع الطيران عباس بن فرناس، من اللي علمه على الطيران؟ تقولون انت. اها، عافية ملي، انا اللي ربطت له شنو ذني لخيوط الشمع، لكن خطيه وقع والعالم تعلمت على الطيران. بس هاي بيها قعدة الحلوة. اها، حياك الله. اي، القعدة الحلوه، مطار بغداد الحلو، هي شوف بغداد القعدة، شوف جميله. القعدة، شوف القعدة الحلوة، شوف القعدة، هاي القعدة الحلوة. رايحين اهلي ما اهلي، شو تسوون؟ عم هاي القعدة والونسة. اليوم اجيب ملا عباس وقعده هنا. يلا ملا، اقعد اقعد. يا الله، جيبوا لنا قهوه، جيبوا لنا قهوة شباب، جيبوا لنا قهوه. يقول اليوم الا نطير انا وياك، راح نشد جنحان مثل عباس بن فرناس ونطير انا وياك. طق طق طق، طير ملة. الله يخليه بالخير. الله يخليه بالخير.